تعرفوا ان الامة اليوم، الشعب الجزائري راهو فرحان فرح شديد، شبابنا راهو فرحان فرح شديد بمثل هذه المجالس، وهذه نعمه من الله. تعرف اني انا قريت تعليق تاع واحد قبل ما نجي دركا، كيفاش كان يشوف البارح في مدينة الاربعاء، كيفاش شبابنا هجموا باش يشدوا الاماكن، يعني القاعة امتلأت عن بكره ابيها، وشبابنا كيفاش فتحوا لهم الابواب. يعني شفت هذيك المناظر اللي نشوفوها مولفين نشوفوها في جهات اخرى، ولينا نشوفوها في مجالس الذكر. تصور عبالك شبابنا بعثوا رسالة عجيبه. حضوركم هذا الكثيف هذا راهو يبعث رساله لاعداء الله انكم مهما فعلتم احنا عندنا اصل وعندنا دين ونحب الله عز وجل، ومهما ابتعدنا عن الله فإننا عندما نسمع من ينصحنا ونسمع من يهدينا نرجع إليه ونعطيه آذاننا وقلوبنا، وماذا بنا أي إنسان ينصحني يردنا الطريق. هذه هي المجالس التي تحيي قلوبنا، ونسأل الله يعني الإقبال الموجود في رمضان هذا والجهود هذه التي تبذل من إخواننا والتنظيمات وما شاء الله تسهيلات السلطات لهذا الأمر هذا، نسأل الله ربي يبارك فيه ويزيد منه حتى تكون بالك رمضان الجاي نزيدوا نعيشوا أجواء أحسن وأحسن وأحلى بإذن الله تبارك وتعالى. احنا كل يوم رانا ندرسوا ونزيدوا نحبوا نمدوا نوعية ونحبوا نقدموا إن شاء الله عز وجل هذا المحتوى اللي هو محتوى حقيقي وفعال وبناء.